السلام عليكم. أهلا بكم. هنتكلم في الفيديو ده عن أهم مقالين في عام 2022. أول مقال بيتكلم عن القنبلة الكهرومغناطيسية، تعريفها وإيه اللي ممكن تسببه من أضرار، وإزاي نحاول إن احنا نحافظ على نفسنا منها. المقال التاني بيتكلم عن الحرب العالمية التالتة. هنبدأ موضوعنا بالمقال الأول. المقال بيقول القنبلة الكهرومغناطيسية أخطر ما يهدد البشرية اليوم. القنبلة الكهرومغناطيسية تعتبر القنبلة الكهرومغناطيسية أخطر ما يهدد البشرية اليوم، لأنها من الأسلحة التي تهاجم الضحايا من مصدر مجهول يستحيل أو يصعب رصده، مثل الأسلحة البيولوجية والكيميائية، وبالتحديد أسلحة موجات الميكرو عالية القدرة. في أقل من غمضة عين تستطيع القنبلة الكهرومغناطيسية أن تقذف في الحضارة والمدنية الحديثة 200 عام إلى الوراء، وكما ذكرت مجلة بوبلر ميش الأمريكية، فإن أي دولة أو مجموعة تمتلك تكنولوجيا الأربعينيات تستطيع تصنيع هذه القنبلة. وقد برزت خطورة وتأثيرات هذه القنبلة في حرب الخليج الثانية، حيث استخدمتها الولايات المتحدة لأول مرة، كما ذكرت مجلة نيوز ديفنس في الأيام الأولى من الحرب، وأمكن بواسطتها تدمير البنية الأساسية لمراكز التشغيل وإدارة المعلومات الحيوية، مثل الرادارات وأجهزة الاتصال بالأقمار الصناعية وأجهزة الكمبيوتر والميكروويف والإرسال والاستقبال التلفزيوني، وكذا أجهزة الاتصال اللاسلكي بجميع تردداتها. وتختلف الأسلحة الكهرومغناطيسية عن الأسلحة التقليدية في 3 نقاط. فقوة دفع الأسلحة الكهرومغناطيسية تعتمد على موجات تنطلق من خلال مولد حراري أو ضوئي أو حتى نووي، وليس على تفاعل كيميائي نتيجة احتراق البارود. والقذيفة هنا هي موجة أو شعاع ينطلق عبر هوائي إريال، وليس رصاصة تنطلق من مدفع أو صاروخ. بينما تصل أقصى سرعة للقذيفة العادية 30,000 كيلومتر على الثانية، فإن سرعة الموجة الموجهة تصل إلى 30,000 كيلومتر على الثانية سرعة الضوء. ونيجي للنقطة التانية اللي هي التأثير النبضي للموجات الكهرومغناطيسية. قد ظهرت فكرة القنبلة المغناطيسية حينما رصد العلماء ظاهرة علمية مثيرة عند تفجير قنبلة نووية في طبقات الجو العليا، أطلق عليها التأثير النبضي الكهرومغناطيسي. تميزت بإنتاج نبضة كهرومغناطيسية هائلة في وقت لا يتعدى مئات من النانو ثانية، تنتشر من مصدرها باضمحلال عبر الهواء طبقا للنظرية الكهرومغناطيسية، بحيث يمكن اعتبارها موجة صدمة ينتج عنها مجال كهرومغناطيسي هائل، يولد طبقا لقانون فاراداي جهدا هائلا قد يصل إلى بضعة آلاف وربما بضعة ملايين فولت حسب بعض المصادر. ويشبه تأثير هذه الموجة أو الصدمة إلى حد كبير تأثير الصواعق أو البرق، وتصبح جميع الأجهزة الكمبيوتر والاتصالات معرضة لتأثيرات خاصة، وأن جميع مكونات هذه الأجهزة مصنعة من أشباه الموصلات ذات الكثافة العالية من أكسيد المعادن، تتميز بحساسية فائقة للجهد العالي العارض، بما يسفر عن انهيار هذه المكونات بواسطة التأثير الحراري الذي يؤدي إلى انهيار البوابات. وحتى وسائل العزل والحماية الكهرومغناطيسية المعروفة، وضع الدوائر داخل شاسيه معدني، فإنها لا توفر الحماية الكاملة من التدمير، لأن الكابلات أو الموصلات المعدنية من وإلى الجهاز سوف تعمل كهوائي يقود هذا الجهد العالي العارض إلى داخل الجهاز، وبذلك تصبح جميع أجهزة الكمبيوتر، منظومات الاتصال وأجهزة العرض، بل وأجهزة التحكم الصناعية بما فيها إشارات المرور والقاطرات وأبراج المراقبة الجوية للمطارات والهواتف المحمولة، كلها عرضة للتدمير. نيجي للجزء الثالث، تقنية القنبلة الكهرومغناطيسية. رقم 1، المولدات الضاغطة للمجال عن طريق ضخ المتفجرات. تعتبر هذه التقنية من أكثر التقنيات نضوجا وصلاحية للتطبيق العملي في تصميم القنابل الكهرومغناطيسية، وقد تم استخدامها وتطبيقها بواسطة العالم فولر في نهاية الخمسينيات في القرن العشرين. ويستطيع هذا النوع من التقنيات إنتاج طاقة كهربية تقدر بعشرات الملايين من الجول خلال زمن يتراوح بين عشرات ومئات الميكرو ثانية في حزمة مدمجة إلى حد ما.
وقد ينتج عن ذلك أن تصل القيمة القصوى للقدرة إلى مستوى تيراوات أو عشرات التيراوات. ويمكن استخدام هذه التقنية مباشرة لإنتاج القنبلة أو استخدام نبضة واحدة منها لتغذية صمام ميكروويف. وتتراوح شدة التيار الناتج عن هذه التقنية بين 10 و100 ضعف التيار الناتج عن البرق أو الصاعقة، يعني باختصار أشد آلاف الأضعاف بالنسبة للبرق. وتتركز الفكرة الأساسية في هذه التقنية في استخدام متفجرات تقوم بضغط المجال المغناطيسي ونقل طاقة كبيرة من المتفجر إلى المجال المغناطيسي. ويتم إنشاء المجال المغناطيسي البدائي في هذا النوع من التقنيات قبل بداية تشغيل المتفجرات بواسطة تيار البدء الذي يمكن الحصول عليه من مصدر خارجي، مثل مجموعة مكثفات جهد عالي تسمى مجموعة ماركس، أو مولد مغناطة ديناميكية هيدروليكية صغير، أو أي جهاز قادر على إنتاج نبض التيار في حدود عشرات الآلاف أو ملايين الإمبريون. وقد تم نشر العديد من الأشكال لمثل هذا النوع، وكان أكثرها شيوعا هو ذلك النوع الحلزوني، وفيه توجد حافظة متحركة من النحاس مملوءة بمتفجر ذات طاقة عالية، عادة ما تحاط بملف كهربائي نحاسي كبير المقطع. ونظرا لتولد قوة مغناطيسية هائلة أثناء التشغيل يمكنها تفتيت الجهاز قبل اكتمال وظيفته، فغالبا ما يتم عمل غلاف للجهاز من مادة غير مغناطيسية مثل الأسمنت أو الفايبر جلاس أو مواد الأيبوكسي اللاصقة أو أي مادة أخرى لها خواص ميكانيكية وكهربية مناسبة. ويبدأ الجهاز عمله بإشعاع المتفجرات عندما يصل تيار البدء إلى أعلى قيمة له، والذي عادة ما يتم بواسطة مولد موجات مستوية. ومن ثم ينتشر التفجير عبر المتفجرات الموجودة في الحافظة التي تتحول إلى شكل مخروطي له زاوية قوس من 12 ل 14. وبينما تتمدد الحافظة إلى القطر الكامل للجزء الثابت، فإنها تكون قد تسببت في دائرة قصر بين أطراف ملف هذا الجزء وفصل التيار البدء عن مصدره، وبذلك يكون قد تم حبس التيار داخل الجهاز. ويؤدي انتشار دائرة القصر من مؤخرة ملف الجزء الثابت حتى بدايته إلى ضغط المجال المغناطيسي المتولد من هذا الملف، وخفض قيمة الحث الذاتي لملف الجزء الثابت، والنتيجة نبضة كهربية منحدرة تصل قيمتها القصوى قبل التدمير الكامل للجهاز. ويتراوح زمن منحدر النبضة الكهربية بين بضعة عشرات إلى بضعة مئات من الميكروثانية، في حين تتراوح قيمة التيار القصوى حول بضع عشرات من الميجا أمبير، وقيمة الطاقة القصوى حول عشرات من الميجا جول. أما عن معامل التكبير للتيار، النسبة بين التيار الناتج وتيار البدء، فإن قيمته تتغير طبقا للتصميم، وقد وصلت أعلى قيمة لها إلى 60. وربما تكون هذه القيمة غير ممكنة عند استخدام القنبلة لتكون محمولة جوا بواسطة طائرات أو صواريخ، حيث تكون الأولوية للحجم والوزن، وفيها يكون مصدر تيار البدء صغير قدر الإمكان. ويمكن التحكم في شكل النبضة الكهربية بواسطة دوائر تكييل النبضات أو المحولات أو مفاتيح التيار العالي المتفجرة. 2. مولدات المغناطة الديناميكية الكهربائية الهيدروليكية ذات الدفع من المتفجرات أو الوقود النفاث. لا يزال تصميم مولدات المغناطة الديناميكية الهيدروليكية ذات الدفع من المتفجرات أو الوقود النفاث في مرحلة بدائية للغاية، ولم يتم تطويره بدرجة كافية كما حدث ذلك في مولدات ضغط المجال، وذلك بسبب بعض النقاط الفنية مثل حجم ووزن مولدات المجال المغناطيسي اللازمة لتشغيل مولدات المغناطة الديناميكية الهيدروليكية. وتنحصر الفكرة الأساسية في تصميم وعمل هذه المولدات في أنه عند ترك موصل معدني في مجال مغناطيسي تتولد قوة دافعة كهربية، وبالتالي تيار في اتجاه عمودي على اتجاه الحركة، وعلى اتجاه المغناطيسي قانون فاراداي. وفي هذا النوع سيكون الموصل المعدني هو البلازما، الحالة الرابعة للمادة الناتجة عن اللهب المتأين للمتفجرات أو غاز الوقود النفاث، والتي تنتشر عبر تيار المجال المغناطيسي الذي سيتم تجميعه بواسطة أقطاب كهربية تلامس نفاث البلازما. وقد جرى العرف في تقنية هذه المولدات على تحسين الخواص الكهربية للبلازما عن طريق نصر أو بذر بعض الإضافات أو العناصر إلى المتفجرات أو الوقود النفاث، عادة ما يكون عنصر السيزيوم، وتسمى هذه العملية ببذر السيزيوم. على الرغم من فعالية تقنية المولدات الضاغطة للمجال في توليد نبضات كهربية عالية، فإن هذا النوع من التقنيات بطبيعة تكوينه لا يستطيع أن ينتج هذه النبضة بترددات أكبر من 1 ميجا سيكل على الثانية،
وهذه الترددات المنخفضة مهما كانت شدتها لا تتيح مهاجمة الأهداف التي تتطلب ترددات أعلى من ذلك أو التأثير عليها بفاعلية، وهي المشاكل التي تغلبت عليها تقنيات مصادر الميكروويف ذات القدرة العالية من خلال مولد ذبذبات نسبي للموجات السنتيمترية والميجا نترون، وهو صمام مفرغ من الهواء يتم فيه التحكم في تدفق الإلكترونات عن طريق المجال المغناطيسي، وجهاز توليد الموجات البطيئة وصمام ثلاثي الانعكاس ومذبذب المهبط التخيلي. سيتم شرح بعض هذه التقنيات بالتفصيل في موضوع قادم بإذن الله. ومن وجهة نظر مصممي القنبلة أو الرأس الحربية فإن هذا النوع الأخير يعتبر أفضل هذه الأنواع، وهو مع بساطة تصميمه الميكانيكية وصغر حجمه رغم ما يكتنف طبيعته عمله وتكوينه من تعقيد نسبي عن الأنواع الأخرى، وهو قادر على إنتاج نبضة واحدة عالية الشدة وحزمة عريضة من ترددات الميكروويف. وتقوم الفكرة الأساسية لعمل هذا الجهاز على اكتساب شعاع إلكتروني ذي تيار عالي لعجلة تسارعية في الحركة من خلال شبكة مصدر أو رقاقة معدنية. وعند عبور عدد كبير من الإلكترونات لهذا المصعد تتكون خلفه فقاعة الشحنات التي لم تتمكن من العبور خلال الشبكة المصعدية، وتحت ظروف خاصة تتذبذب فقاعة الشحنات بتردد متناهية القصر اللي هي الميكروويف. فإذا ما تم وضع هذه الفقاعة من الشحنات في فجوة رنين والتي تم توليفها بعناية فإننا سنحصل على قيمة عالية للغاية من الطاقة، وعندئذ فإن التقنيات التقليدية لهندسة الميكروويف سوف تتيح لنا استخراج طاقة الميكروويف من هذه القيمة من خلال فجوة الرنين. ونظرا لأن تردد الذبذبة يعتمد كليا على مدلولات وقيم الشعاع الإلكتروني، فإنه يمكن توليف هذا الجهاز على تردد بحيث يساعد فجوة الرنين في تقوية الشكل المناسب للموجة. ويمكن لهذا الجهاز إنتاج قدرة تتراوح بين 170 كيلو واط حتى 40 جيجا واط على تردد يغطي معظم حزمة الترددات السنتيمترية والديسمترية. وهناك نوعان من هذه الأجهزة: النوع المحوري ويعمل عن طريق موجات مغناطيسية مستعرضة، ويعتبر الأبسط من حيث التصميم وله أفضل خرج، ويبنى في مجموعة موجات اسطوانية، ويتم استخراج الطاقة الناتجة منه من خلال مرحلة انتقالية الموجات إلى هيكل بوقي مخروطي يعمل كهوائي. النوع المستعرض ويعمل هذا النوع عن طريق حقن تيار المهبط من أحد جوانب فجوة الرنين، ويقوم بعمل التذبذبات عن طريق موجات كهربية مستعرضة. التأثير المدمر للرؤوس الحربية الكهرومغناطيسية: على الرغم من سهولة حسابات شدة المجال الكهرومغناطيسي الناتج عن قنبلة معينة على قطر محدد من الأهداف العسكرية، فإن تحديد احتمالات التأثر المدمر لنوع معين من الأهداف يعتبر من الأمور الصعبة لأسباب عديدة، ومنها الاختلاف الكبير لمدى مقاومة الأهداف للتدمير من قبل الموجات الكهرومغناطيسية، حيث أن بعض المعدات لا سيما العسكرية منها تكون معزولة كهرومغناطيسيا. تعتبر كفاءة التوصيل من أهم عوامل تحديد التأثير المدمر للقنبلة الكهرومغناطيسية، وتعتبر مقياسا لكمية الطاقة التي تنتقل في المجال الكهرومغناطيسي الذي يتم نقله للجهاز. أشكال الوصلات: عند تقدير حجم القدرات الكهربية التي تصل إلى الأهداف عند إطلاق القنبلة الكهرومغناطيسية، يمكن تمييز شكلين فقط من أشكال الوصلات، وهما وصلة الباب الأمامي، وتحدث عندما تصل القدرة الكهربية التي تطلقها القنبلة الكهرومغناطيسية إلى هواء الرادار أو هواء أجهزة الاتصال اللاسلكية، وحيث أن هواء الأجهزة اللاسلكية يكون مزودا بدوائر كهربائية تمكنه من استقبال أو إرسال أي قدرة كهربية، فهو بالتالي يمثل مسارا ذا كفاءة عالية لسريان الطاقة أو القدرة الكهربية الناتجة عن أي سلاح كهرومغناطيسي، وبالتالي يتسبب في تدمير الجهاز. وصلة الباب الخلفي: وتحدث هذه الوصلة نتيجة للمجال المغناطيسي الهائل الناتج عن السلاح الكهرومغناطيسي خلال زمن قصير للغاية، الذي يتسبب في إنتاج تيار عابر أو مؤقت عدا ما يسمى شرارة أو نؤوة عندما تنتجه أسلحة الترددات القصيرة، أو يتسبب في توليد موجات كهربائية ثابتة عندما تنتجها أسلحة ميكروويف ذات قدرة عالية. ويحدث ذلك التأثير على الكابلات أو الأسلاك أو الوصلات الكهربائية التي تصل أجزاء الجهاز ببعضها البعض، أو الأسلاك التي تصل الجهاز بالمصدر الكهربائي أو شبكة الهواتف.
ويمكن لهذه التيارات المؤقتة أو العابرة أن تحطم مصدر القوى الكهربائية أو الأسطح البينية لشبكات الاتصالات، وبذلك يمكن الدخول لقلب الجهاز وتدمير مكوناته الإلكترونية. ومما يميز الأسلحة الكهرومغناطيسية ذات الترددات المنخفضة أنها تقترن جيدا مع البنية الأساسية لشبكة الأسلاك النمطية مثل معظم خطوط الهاتف والقوى الكهربائية لتغذية الشوارع والمباني. الجزء اللي بعد كده تعظيم القدرة التدميرية للقنبلة الكهرومغناطيسية، ويتم ذلك من خلال تعظيم وزيادة فترة القدرة القصوى للإشعاع الكهرومغناطيسي للقنبلة، وذلك باستخدام أقوى المولدات الضاغطة للمجال أو أقوى مذبذب للمهبط التخيلي. والجانب التاني تعظيم كفاءة اتصال القنبلة بالأهداف، ونظرا لتنوع طبيعة الأهداف وتعقيداتها التقنية يجب دراسة كل حالة على حدة طبقا لحزم الترددات الناتجة عن كل سلاح. ولتعظيم كفاءة اتصال القنبلة بالهدف، وخاصة في حالة القنابل ذات التردد المنخفض التي يتم فيها استخدام مولدات ضغط المجال، فإنه يجب استخدام هوائي كبير للغاية. وعلى الرغم من أن هذه القنبلة يمكن يكون لها إشعاع كهرومغناطيسي على مدى واسع من الترددات، فإن معظم الطاقة المنتجة تقع في حيز الترددات الأقل من 1 ميجا هرتز، وبالتالي فإن الهويات المدمجة لا تكون من الخيارات المطروحة. وربما كان استخدام 5 أنواع من الهوائيات أحد الخيارات المطروحة إذا أطلقت القنبلة من الارتفاع المخطط له. ويتم ذلك بإطلاق كرة ملفوفة عليها كابل بحيث ينحل الكابل عدة مئات من الأمتار، في حين تكون 4 هوائيات إشعاعية في مستوى أرضي تخيلي حول القنبلة، بينما يستخدم الهوائي محوري لبث الإشعاع من المولد الضاغط للمجال. ويلاحظ أن اختيار أطوال وعناصر الهوائيات يجب أن يكون متوافقا مع توزيع الترددات حتى يمكن إنتاج أكبر شدة للمجال. وربما تتطلب ذلك استخدام محول نبضات للتوفيق بين خرج المولد الضاغط للمجال عندما يكون ذات معاوقة منخفضة وبين المعاوقة الكهربية العالية للهواء، والتأكيد من أن نبضة التيار لن تتبدد قبل التوقيت المخطط لها. وعلى أي حال فهناك بدائل أخرى متاحة، أحدها هو توجيه القنبلة إلى مكان قريب جدا من الهدف والاعتماد على المجال قصير المدى الذي تنتجه ملفات المولد الضاغط للمجال، والتي تعتبر عمليا هوائي علوي ذا قطر صغير للغاية بالمقارنة بطول الموجة. الجزء اللي بعد كده إسقاط القنبلة الكهرومغناطيسية. يمكن إسقاط القنبلة الكهرومغناطيسية من الصواريخ الطوافة أو الطائرات بنفس التقنية المستخدمة في إسقاط القنابل التقليدية، مثل تقنية الانزلاق الشراعي وتقنية GPS للتوجيه الملاحي بالأقمار الصناعية، والتي عززت من كفاءتها الأنظمة التفاضلية الحديثة بعد أن كانت تفتقر إلى الدقة الفائقة التي يعمل بها أي نظام آخر بالليزر أو الذاكرة التلفزيونية. يمكن للقنبلة الكهرومغناطيسية أن تحتل نفس الحجم والمساحة المخصصة للمتفجرات في الرأس الحربية، ولو أن الصواريخ الطوافة سوف تحد من وزن القنبلة بما لا يتجاوز 340 كيلو جرام بنفس معدات التفجير الموجودة في الصاروخ. الجزء اللي بعد كده الحماية والوقاية من القنبلة الكهرومغناطيسية. يتمثل الأسلوب الرئيسي في الحماية من أخطار القنبلة الكهرومغناطيسية في منع إسقاطها عن طريق تدمير منصة الإطلاق أو مركبة الإسقاط كما هو الحال في القنبلة الذرية. وفي كل الأحوال فإن أفضل الأساليب لتعظيم الحماية الكهرومغناطيسية هو وضع الأجهزة اللاسلكية والكهربية بما يسمى بقفص فاراداي، وهو ببساطة توطين جدران وأسقف المباني التي توجد بداخل هذه الأجهزة بألواح من مواد موصلة كهربية مثل النحاس أو الألمنيوم أو الرصاص، من شأنها حجب الموجات الكهرومغناطيسية وربما منعها جزئيا من الوصول إلى الأجهزة المعنية. ولتحقيق الحماية الكاملة يجب أن تكون كابلات دخول وخروج الإشارات مصنوعة من الألياف الضوئية التي لا تتأثر بالمجالات الكهرومغناطيسية. أما كابلات القوى الكهربائية فيجب وضع دائرة كهربية لحمايتها، كما أن استخدام أسلوب التكرار والإعادة من خلال عدة وسائل اتصال يصبح ضروريا لضمان وصول المعلومة حتى في حالة إصابة إحدى الوسائل بعطل أو تشويه من التأثير الكهرومغناطيسي. وباختصار شديد بعد أن تعرفنا على ما هي القنبلة الكهرومغناطيسية، هنتكلم دلوقتي عن أهم عواقب استخدام القنبلة الكهرومغناطيسية. لا تقتصر أسلحة الدمار الشامل على القنابل النووية فحسب، فهناك سلاح آخر لا يقل خطورة يعرف بالقنبلة الكهرومغناطيسية،
يعيد البشر لمئات السنين إلى الوراء ويقضي على إنجازاته الحضارية للقرون الأخيرة. النبضة الكهرومغناطيسية عبارة عن انفجار هائل ناتج عن الطاقة الكهرومغناطيسية، ويمكن أن يحدث في الطبيعة، وتمكن الإنسان من الوصول إلى التقنية التي تولد هذا الانفجار. وتمكن الإنسان من الوصول إلى التقنية التي تولد هذا الانفجار عن طريق الأسلحة النووية، ويمكن إطلاقها عن طريق صواريخ تحمل رؤوسا نووية أو طائرات حربية. وبينما يعتقد العديد من الخبراء أن هذا النوع من القنابل لا يشكل تهديدا كبيرا لأنها لا تقتل البشر كما تفعل القنابل النووية التي تولد حرارة هائلة، يجادل آخرون بأنه يمكن استخدامها لاستحداث تشويش ضخم في المجتمعات التي تعتمد على الأجهزة التقنية، وهو ما يعني إعادة الحياة قرونا إلى الوراء. ويقول المحلل الدفاعي بيتري بري أنه يمكن استعمال قنبلة واحدة من هذا النوع لتدمير شبكة الكهرباء في أمريكا الشمالية. ويتابع: بمجرد سقوط شبكة الكهرباء سيتعطل كل شيء، فكل شيء يعتمد على الكهرباء، مثل الاتصالات السلكية واللاسلكية والنقل وحتى المياه. وتحدث هذه النبضة موجهات من الطاقة الكهرومغناطيسية التي تتحرك مثل مغناطيس عملاق ومتحرك، ويمكن للتدفق الهائل من الطاقة في تدمير الأجهزة الكهربائية في نطاق معين. وتمتلك دول تعد على أصابع اليد الواحدة هذا النوع من الأسلحة الدمار الشامل، وهي الولايات المتحدة الأمريكية والصين وروسيا وكوريا الشمالية. وفي ظل التهديدات المتبادلة بين القوى الكبرى لا سيما روسيا وأمريكا، ذهبت الأخيرة إلى خيار الاستعداد لمواجهة مثل هذا النوع من القنابل. وبحسب موقع لايف ساينس العلمي، فقد أصدر الأمريكي السابق دونالد ترامب في عام 2019 أمرا تنفيذيا للحكومة الفيدرالية لتعزيز بنيتها التحتية في مواجهة هجمات النبضة الكهرومغناطيسية. ودلوقتي هستعرض مع حضراتكم أهم مقال بالنسبة لي شخصيا في عام 2022. المقال اسمه: لا داعي للاستغراب إنها الحرب العالمية الثالثة قد بدأت لتوها. والآن مع المقال. يشهد العالم تغيرات تكتونية. انضمت سويسرا المحايدة دوما إلى العقوبات المناهضة لروسيا قريبا. سينظر فنلندا المحايدة في الانضمام إلى الناتو. ويقول الحلف أنه في حال القرار الإيجابي فسوف يكبر فنلندا في ظرف 24 ساعة. الغرب يغمر أوكرانيا بالسلاح لدرجة أنه قريبا ما سيصبح المواطنين الأوكرانيين يمتلكون القذائف والأسلحة. يقترح بعض أعضاء الكونجرس الأمريكي استخدام قانون قديم يسمح للحكومة بإصدار تراخيص للقرصنة البحرية بغرض الاستيلاء على اليخوت الروسية. كذلك تحرق أوروبا وغيرها من حلفاء واتباع الولايات المتحدة جسور العلاقات بين روسيا، بينما أغلقت أوروبا سماءها أمام الطيران الروسي. وجمد الغرب الأصول الروسية وعزل البنوك الروسية الكبرى عن نظام سويفت. وامتنعت شركات الشحن الغربية عن نقل البضائع الروسية، ولم يعد هناك قطاع لا تواجه فيه روسيا التضييق أو الحصار. لا تهدف العقوبات الاقتصادية الشاملة إلى خنق الاقتصاد الروسي ببطء خلال 5 ل10 سنوات، وإنما لتدميره تماما الآن في غضون بضعة أشهر من الناحية الاقتصادية، ثم تحديد مسار التدمير الكامل للدولة الروسية. فالغرب يطلب طلاب الروس من الجامعات في كل مكان، وتتعرض المطاعم الروسية والسكان الروس العاديون للهجوم بشكل عام. اتخذت عمليات القمع في الغرب طابعا شاملا واسع النطاق ضد كل ما هو روسي، بمن فيهم المواطنون الروس العاديون. بل أن المذيعة الأمريكية أوبرا وينفري ألقت بكتاب الحرب والسلام المؤلف الروسي ليفري تولستوي في من مكتبتها الشخصية. الغرب يشطب روسيا وكل الحضارة الروسية وكل ما هو روسي من التاريخ على أقل تقدير، وسيحاول محوها من التاريخ العالمي. يدور الحديث عن التدمير المادي لكل شيء روسي في العالم، كما قام الرومان القدماء برش الأرض بالملح بعد استيلائهم على قرطاج حتى لا ينمو أي شيء آخر هناك. تلك هي المعركة النهائية. مع ذلك فإن روسيا تمر بمثل هذه المعارك كلما وصلت إلى هذا المدى، عندما يتعلق الأمر بالتدمير الكامل للحضارة الروسية مرة كل قرن، وأحيانا أكثر من ذلك في القرن الواحد، وأخشى أن ذلك سوف يتكرر في المستقبل القريب. في هذه الحالة في رأيي المتواضع ليس هناك ما هو غريب في الأمر، كل ما هنالك أننا في تلك الظروف نتطلع إلى الأحداث السريعة التي كان من الممكن أن تحدث في غضون 10 سنوات مقبلة على أي حال، أو ربما لم يكن لتلك الأحداث أن تتسارع سوى على هذا النحو اقترابا من الذروة.
وفي هذا أتفق مع آه، العقوبات كانت ستفرض حتما، وكل ما نلاحظه كان مقدرا أن يحدث بالضرورة، فقط كان سيحدث في أكثر اللحظات هشاشة بالنسبة لروسيا، على سبيل المثال عند تغيير قيادة البلاد. في الوقت نفسه لو فكرنا بعقل فإن استمرار مثل هذا النظام لمدة طويلة على الأقل بالنسبة لأوروبا كان غير ممكن قطعا، وعلى أقل تقدير بسبب أن خسارة روسيا تعني كارثة اقتصادية وفوضى في البلاد، ما سيوقف إمدادات الطاقة والمواد الخام الهامة الأخرى إلى السوق العالمية، ما يعني بالتبعية انهيار الاقتصاد العالمي، وهو ما يحدث الآن. ستصمت الولايات المتحدة الأمريكية لفترة أطول قليلا، إلا أن الانهيار أيضا سيطالها، وأعتقد أن هذا العام لن ينتهي إلا وقد تدمر الاقتصاد العالمي نهائيا، أي أن الغرب يطوي الصفحة لنفسه ويدخل في عالم لا يضمن فيه وجوده بالأساس، وبالنسبة له هو الآخر تلك هي المعركة النهائية، وشراسة وقسوة الإجراءات ضد روسيا ترجع إلى ذلك. فالغرب على حافة الهوية وانهيار الاقتصاد، ثم الولايات المتحدة، فالاتحاد الأوروبي ودول أخرى كثيرة هو في عجلة من أمره، ولم يتبقى له سوى عام أو عامين كحد أقصى قبل انهيار الاقتصاد، ولا أعتقد أنه هو هيوصل للعامين حتى. والانتصار التلقائي لروسيا والصين والتدمير الوقائي لروسيا ثم للصين هي الفرصة الوحيدة لبقاء الغرب على قيد الحياة. في نفس الوقت فمن الجدير بالملاحظة أن الولايات المتحدة الأمريكية تقف في كواليس المشهد وتراقب بهدوء، حيث لم تقم حيث لم تغلق واشنطن الأجواء الأمريكية أمام الطائرات الروسية وتواصل شراء النفط الروسي وما إلى ذلك، فتلك حرب بالوكالة. بس تعليقا على جزء في هذا المقال، طبعا حصل حظر للطيران الروسي، وحصل حظر لشراء المواد البترولية من روسيا. ويقول الكاتب: لقد كتبت عن ذلك مرارا وتكرارا أن هدف الولايات المتحدة الأمريكية هو تحييد روسيا من خلال جرها إلى صراع في أوكرانيا، وما يتبعه ذلك من حرب لاحقة بين روسيا وأوروبا، أو على الأقل مع القطع الكامل للعلاقات الاقتصادية الروسية والأوروبية. فلطالما كان منع التحالف الروسي الألماني هو المهمة الرئيسية للأنجلو ساكسون على مدى قرنين من الزمان فعلا. مع الأسف الشديد فقد فازت الولايات المتحدة بهذه الجولة ونجحت في تنفيذ انقلاب بأوكرانيا عام 2014، والآن من خلال دميتها في كييف تمكنت من فرض صراع عسكري على روسيا. إن تبعات ذلك على روسيا كارثية حقا. علاوة على ذلك فإن الكارثة هي كارثة استراتيجية، وستبقى المعاناة من تداعياتها لمئة عام على الأقل. ولا أعني هنا العقوبات التي أنا على يقين من أن روسيا وعلى الرغم من الصعوبات الكبيرة ستتحملها، وروسيا تمتلك لذلك جميع الموارد والمهارات المطلوبة، وعزم وتصميم قيادة البلاد يسيرا على هذا النحو. على ذلك فبإمكاني القول أن العزلة ولله الحمد ستجعل روسيا على أهبة الاستعداد في مواجهة الانهيار الحتمي للنظام المالي العالمي، وعندما يصبح العالم المترابط والمتكامل بشكل متبادل في حالة خراب بعد انهيار نظام الدولار وهرم الديون العالمية، فإن روسيا وحدها هي التي ستبقى على قدميها. ويقول الكاتب إن الكارثة الحقيقية بالنسبة لروسيا هي حرب الشعبين الشقيقين الأوكراني والروسي، اللذين يمثلان بشكل عام شعبا واحدا في كلا الطرفين المتنازعين. فوزير خارجية أوكرانيا السابق كيمليكنين من أصل روسي، وثلث الحكومة الروسية من أصول أوكرانية، وروسيا وأوكرانيا جزء من العالم كله سواء حرب أهلية في واقع الأمر. وروسيا وأوكرانيا جزء من شعب واحد، وليس ما نراه اليوم على مسمع ومرأى من العالم كله سوى حرب أهلية في واقع الأمر، وستبقى المرارة في القلوب لجيلين على الأقل. وهنا يتحقق حلم الأنجلو ساكسون في إجبار هذين الشعبين من أصل واحد على القتال بينهما. ذلك حقا هو انتصار ما يتعامل بالنسبة للأنجلو ساكسون. ويقول الكاتب: أنا بعيد عن التفكير في أن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين لا يدرك كل ذلك، ولا أعرف شخصا في روسيا كلها أكثر حذرا من بوتين. فعندما فرضت العقوبات على روسيا في السنوات الأخيرة، كان كل الروس يغلون طلبا للانتقام، لكنه كان صامتا وانتظر في هدوء. الآن وفي ظل حرب الإبادة ضد روسيا، لا زالت موسكو أثناء كتابة هذه السطور تستمر في إمداد أوروبا وحتى أوكرانيا بالغاز. وتعليقا على ذلك المقال كتب منذ أسبوعين تقريبا 4 مارس 2022. نكمل الحديث. يقول الكاتب:
بل أن روسيا حتى هذه اللحظة لم تعلن عن رفضها لسداد القروض، ما يمكن أن يلغي تأثير تجميد الاحتياطات الروسية لدى الغرب. غليل قلبي لا يشفيه إلا دم العدو، لكن عقلي يتفق مع بوتين، هكذا قال الكاتب. أقول ذلك لتوضيح حقيقة أن بوتين إذا ما فعل شيئا فإنه يفعله فقط في اللحظة المناسبة أكثر من أي لحظة أخرى، وفقط عندما يكون متأكد تماما من النجاح. وحده انتصار 1000 عام يمكن أن يعوض هزيمة 100 عام لروسيا، وإذا قبل بوتين بذلك المدى من قسوة وقوع الضحايا والعواقب الوحشية لذلك على روسيا، فذلك يعني أننا نراقب فقط بداية الصراع. في هذا المقام أتذكر عبارتين لبوتين: إذا كان القطار أمرا لا مفر منه فعليك أن تضرب أولا. والمقولة الثانية: ما الحاجة بنا إلى عالم ليس به روسيا. ويقول الكاتب: وكما نذكر فقد أمر الرئيس الروسي منذ يومين بوضع القوات النووية الاستراتيجية الروسية في حالة التأهب القصوى. أعتقد أنها ليست خدعة، فبوتين يذهب إلى نهاية المسار، وبالمناسبة فإن الترسانة النووية أكبر وأحدث من الترسانة الأمريكية. وبالنظر إلى تسارع الأحداث أتوقع نشوب حرب نووية، أو على الأقل وضع ملتهبا يقف فيه العالم على شفا حرب نووية في موعد لا يتجاوز الصيف، وربما قبل ذلك بالوضع في الاعتبار إيقاع تدهور الاقتصاد الروسي. فكل السلام عليكم، أهلا بكم. سنتحدث في هذا الفيديو عن كيفية النجاة من حرب نووية من مركز الانفجار وما بعده في قسمين. القسم الأول محاكاة لحرب نووية وكيفية النجاة من مركز الانفجار. القسم الثاني الأدوات اللازمة للتعايش ما بعد الانفجار. تابعونا، أهلا بكم. العالم بأسره على موعد قريب مع بداية حرب نووية شاملة، دول تهاجم وأخرى تنتقم. ما الذي يجب علينا فعله للخروج من هذا السيناريو الذي سينهي العالم؟ كيف ننجو؟ في الوقت الحالي تمتلك 9 دول أسلحة نووية تقدر ب15,000 سلاح نووي أو رأس نووية، فإذا أطلق أي واحد منهم رأسا نوويا واحد تقدر ب1 ميجا طن، كافية أن تدمر مساحة من الأرض تسبب الفوضى والدمار على مساحة 20 كيلو متر مربع من الدمار على 4 مستويات. اعلم أن النجاة من كارثة نووية هي مهمة شاقة ومستحيلة، ولكن إليك بعض النصائح حول كيفية التغلب على الانفجارات الأولية وما بعدها. أولا، سرعة رد الفعل. عند سماع الإنذارات والجميع في حالة ذعر، من الأفضل التصرف بسرعة، لأنه لا يمكن أن يكون لديك سوى بضع دقائق قبل تأثير الانفجار. تكون غريزتك الأولى هي الإخلاء والابتعاد قدر الإمكان عن مكان الانفجار. من المحتمل أن تكون الطرق مزدحمة حيث يحاول الجميع الخروج. أفضل رهان لك هو الاحتماء والبحث عن مأوى. إذا كان لديك أو أحد جيرانك مأوى تذهب إليه مثل القبو، لا داعي لأن أخبرك أين تذهب. كمثال، أقرب مترو أنفاق إليك فانتقل إليه، إنها من أكثر الأماكن أمانا لتحمل الأسلحة النووية القادمة. ولكن إذا لم يكن هناك أي مترو أنفاق قريب، فحاول العثور على أكبر مبنى أسمنتي قوي. في أفضل الأحوال اذهب إلى الطابق السفلي. إذا لم يكن أحد هناك فانتقل إلى وسط المبنى، سيساعدك الاختباء حماية من الانفجار، وسيحميك التعمق تحت مستوى سطح الأرض من الإشعاع الناتج عن الانفجار. ستسمع أصواتا شديدة لدرجة أنها ممكن أن تصم أذنيك، لكن لا تغادر الآن، فالخارج ما زال خطيرا للغاية. الخطوة الثانية الابتعاد قدر الإمكان. إذا خرجت الآن فسوف تواجه حرارة مؤلمة للأعصاب والكثير من التداعيات. أقل من 15 دقيقة ستبدأ قطع الأوساخ والحطام المشعة التساقط من السماء. بعد فترة وجيزة سيتم تغطية كل شيء بالخارج بالغبار المشع، أن يؤدي التلامس مع هذه الأشياء إلى حدوث تسمم إشعاعي سريع، وهي طريقة مروعة للموت. البقاء في الداخل لمدة 72 ساعة على الأقل، لذلك سيكون من الآمن الخروج
أثناء تواجدك هناك قم بتخزين أي طعام معلب والمياه المعلبة وإمدادات الإسعافات الأولية التي تركت داخل المبنى حتى يساعدوك فقط في تجاوز 72 ساعة الأولى من الانفجار. يكون من المفيد مساعدة الآخرين أو التجارة معهم من حيث تبادل السلع المتوفرة لديكم، فالانفجار النووي هو دمار وانهيار للمجتمع، فستكون الأموال عديمة الفائدة بينما سيفقد الدولار قيمته، يبقى على العرش هو الذهب. فمن الجيد تخزين الأموال في صورة ذهب. ستحاول أن تستخدم هاتفك لطلب النجدة أو تستخدم الإنترنت، ولكن لن تجد أي شيء يعمل حولك، لأن الموجة الثالثة وهي الموجة الكهرومغناطيسية قد دمرت كل شيء يعمل بالكهرباء. الخطوة الثالثة: العالم الذي كنت تعرفه ذات يوما أصبح شيء آخر مليء بالفقر والأمراض والخراب، ولكن لا تستغرب وقم بالبحث عن طرق للنجاة ومحاولة التعايش مع هذا النظام الجديد الذي سينقل الجميع بصورة كاملة إلى العصر الحجري. الخطوة الرابعة: لا يمكنك الاعتماد على قادة العالم لتجاوز هذا الأمر، سيتعين عليك الاعتماد على نفسك وعلى مساعدة الآخرين. أثناء بحثك في المباني المجاورة اتصل بالناجين الآخرين، يمكنك إنجاز الكثير معهم والبقاء على قيد الحياة. إذا وجدت آخرين ولم يكونوا ودودين فحاول إجراء صفقة. إذا لم يكن لديك أي شيء تقدمه يمكنك استخدام مهارتك كعملة. الخطوة الخامسة: تقوم بجمع كمية لا بأس بها من الإمدادات وتكوين صداقة. يجب أن تفكر في السفر في مكان به درجة حرارة جيدة، لأن الجو بعد الانفجار سيكون مليء بالغبار الذري الذي سيحجب أشعة الشمس، لذلك يجب عليك التوجه إلى مكان يصله ضوء الشمس، وستنخفض درجة الحرارة على مستوى العالم بشكل كبير، فابتعد عن الشمال حيث ستزداد درجة الحرارة إلى ما دون الصفر. للأسف بسبب الأشعة والغبار الذري ستفسد الأرض، ولذلك يجب عليك أن تقوم بعمل مخزون استراتيجي من المعلبات الغذائية. والآن سننتقل إلى الجزء الثاني من كيفية التعايش مع بعد الانفجار وكيف ننجو بحياتنا. تابعونا. في هذه المرحلة سنحاول استخلاص المياه العذبة من مياه البحر. تابعوا الفيديو. ما بعد الحروب النووية لا يوجد كهرباء ولا مياه تنتقل عبر الصنابير بطريقة صناعية، لذلك يجب علينا أن نتعلم كيف نجد الماء في الأماكن التي ليس بها ماء جاري. وإليكم هذا الفيديو الذي سنرى فيه شاب يحاول أن يصنع طريقة لتصفية وتحلية مياه البحر بطريقة بدائية، وهي أبسط الطرق، وإليكم الفكرة فقط ويمكنكم تطويرها. سنجد الآن هذا الشاب يقوم بإحضار بعض الطين وتشكيله على شكل مصفاة ليقوم بتسخين المياه وتقطيرها من الجهة الأخرى عن طريق التكثيف. شاهدوا الفيديو. الخطوة الأولى هي مرحلة البناء الخاص بالوحدة التي سيقوم عن طريقها بتسخين وتبخير وتكثيف مياه البحر للحصول على الماء العذب. هذا الجزء يسمى بفرن الاحتراق. وهذا الجزء يسمى بغمر البخار عن طريق تمرير البخار في الماء البارد، حوض الماء. وبعد الانتهاء من البناء وجفاف الوحدة يقوم بإحضار ماء البحر وإشعال النار في الوحدة لبدء استخراج وتحلية مياه البحر عن طريق التكثيف. وفي هذه الخطوة قام بعمل قربة من الطين الصلصال
وأوصلها بمجموعة من الأنابيب محكمة الإغلاق تمر عبر قناة غمر المياه حوض الماء، ثم التقطير المرحلة النهائية لاستقبال الماء العذب كما تشاهدون. وهنا بدأ بإحضار ماء البحر ووضعه من أعلى القربة الطينية، ثم أغلقها بإحكام وتركها تحت النار لتقوم المياه بالغليان، ثم إخراج البخار على حوض الغمر، ثم التكثيف، ثم الحصول على الماء العذب كما تشاهدون. وبعد كل فترة يقوم بفتح قربة المياه الطينية واستخلاص الملح الذي ترسب بداخلها، والبقاء أو الإبقاء على بعض الملح لاستخدامه في الطهي. تبقى معنا مرحلتان. المرحلة الأولى هي مرحلة الحصول على الطعام، وفي هذه الحالة أأمن طعام يمكننا الحصول عليه خالي من الإشعاعات الذرية هو طعام البحار، الأسماك. ثم المرحلة الأخيرة وهي مرحلة تنقية وتصفية مياه الأمطار عن طريق فلترتها، فتابعونا. وفي هذه المرحلة أسهل طريقة لاصطياد الأسماك هي عن طريق المصيدة. بصورة بسيطة هي تشبه مصيدة الفئران أو مصيدة الطيور، وهي تعتمد على سلة كبيرة من الشبك بها مدخل يدخل منه السمك إلى المكان الذي فيه الطعام بداخل الشبكة، ونتركها لمدة يوم أو يومان، ثم نأخذها ونأخذ ما بها من السمك ونضع طعما جديدا ونتركها، وهكذا. وهنا يجب أن ننوه على أن تكون فتحة دخول الأسماك ما بين 5 و8 سنتيمتر، وذلك تجنبا لدخول الأسماك الكبيرة وخروج وهروب الأسماك الصغيرة. والآن سندخل في المرحلة الأخيرة، وهي مرحلة فلترة مياه الأمطار، وذلك بعد مدة لا تقل عن 3 أشهر من الانفجارات النووية، وذلك تفاديا لوجود غبار ذري في الجو، وذلك عن طريق هذا الفيديو الذي ستشاهدونه الآن بطريقة مسرعة، وهي طريقة تشرح نفسها، فلا داعي لأن نقوم بالتعليق. وفي الختام أشكركم على حسن استماعكم، وأرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وذكر ملاحظاتكم في التعليقات، ونشر الفيديو الوثائقي هذا
لمن يهمكم أمره. وشكرا لكم والسلام عليكم.